إذا كنت عم بتدور على مهنة تعطيك حرية، دخل ورسالة، كمل هالفيديو للأخير. بمرحلة معينة من حياتنا المهنية ما منعود ندور على شهادات وبس، منصير ندور على شيء أعمق، على تخصص بيميزنا، مجال الناس كليته فعلا محتاجته وعم نقدر إنه نمارسه من أي مكان بالعالم. لهيك اليوم بدي أحكيك عن ال ADHD coaching. تخيل يكون عملك القادم مش بس مصدر دخل، إنما سبب إنه شخص يحس لأول مرة إنه حابب حاله، عم يفهم دماغه، عم يوثق بحاله. هيدا هو الفرق بين مهنة عادية ومهنة فيها رسالة. وبالعالم العربي هيدا التخصص كتير نادر بعده. لهيك ب 28 الشهر عملت webinar رح أحكي فيه عن برنامج إعداد coach معتمد من الاتحاد الفيدرالي لل coaching باللغة العربية وأونلاين. إذا كنت مهتم اكتب كلمة coach بالتعليقات ونحن رح نرسل لك كل التفاصيل.